فرضنا نحن 4 مليون أو 4 مليون ونص بشري بلبنان، إذا كل واحد زرع شجرة هودي 4 مليون شجرة، يعني نرجع مثل ما كنا وأحلى. لازم، أنا برأيي لازم نشجر، الشجر هي الحياة. فشجروا. عم صور؟